بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس ديالنا ديال اليوم هو لي نومبر راسيونيل، موجه للتلاميذ السنة الثانية إعدادي. بالنسبة لي نومبر راسيونيل، la première définition هي أن un nombre rationnel c'est un nombre qui peut s'écrire sous forme de A sur B, avec A est un nombre entier relatif et B un entier relatif différent de 0. إذن هذه هي لا بروميير ديفينيسيون اللي كنتكلموا بها على ان نومبر راسيونيل. وبطبيعه الحال نردوا البال في لا ديفينيسيون اننا كنتكلموا على ان نومبر كي بو سيكري، معناه راه كاين مجموعه من الاعداد التي يمكن ان تكتب على شكل A على B. مثال ديال 3 على 4 سي ان نومبر راسيونيل، moins 5 sur 6 est un nombre rationnel, 9 sur moins 4 est un nombre rationnel, ou 3 est un nombre rationnel. علاش؟ لأن 3 s'écrit sous forme 3 sur 1. كذلك 0,7 est un nombre rationnel لأنه يمكن أن يكتب على شكل 7 على 10. بالتالي هنا كنتكلموا على إمكانيات الكتابة على شكل A على B، هذا هو اللي كنسميوه un nombre rationnel. بالنسبة ندوزو مباشرة لي زوبيراسيون سور لي نومبر راسيونيل. بالنسبه لي زوبيراسيون بطبيعه الحال لي 4 اوبيراسيون نبداو بلا لاديسيون الا سوستراكسيون. ملي كنتكلموا على القاعده العامه A sur B plus C sur D، بطبيعه الحال الا كانوا لي دو دينوميناتور B D ديفيرون، في هذا لو كا كنتكلموا على B fois D، A fois D plus C fois B. اذا هذه كنقولوا القاعده العامه ديال جمع عددين جذريين، لا سوم دو دو نومبر راسيونيل. بطبيعه الحال داكشي اللي غنقولوه على لاديسيون غنقولوه على لا سوستراكسيون، على بلوز او موان. هنايا الا ما كانش عندنا علاقه ما بين بي و دي، اكزومبل الا خدينا باغ اكزومبل 3 sur 5 plus 2 sur 7، بطبيعه الحال 5 و 7 ما كاين حتى شي علاقه بيناتهم. اذا غادي يكون لو دينوميناتور كومان اللي هو 5 فوا 7، 3 غنضربوها فوا 7 et 2 غنضربوها فوا 5. alors 5 fois 7 ça fait 35, 3 fois 7 ça fait 21 et 2 fois 5 ça fait 10. alors c'est 31 sur 35 35, ou 31 sur 35 est un nombre irréductible. alors ما عندنا ما نبسطوا فيه، اذا النتيجه هي 31 على 35. هذا في الحاله ديال ما عندناش شي علاقه ما بين المقامين لي دو دينوميناتور 5 و 7. هنا كنطبقوا هذه القاعده مزيان، نديروا اشاره انه دائما في الجمع وفي الطرح ملي كيكون عندي لي نومبر راسيونيل اول حاجه كنفكر فيها هو ان العددين اذا كانت الامكانيه ديال انهم خصهم يتختازلوا بطبيعه الحال هاد القواعد راكم شفتوهم في الاعداد الكسريه لي فراكسيون. بطبيعه الحال راهم ساريه، هاد القواعد كلها هي ساريه المفعول ملي كنتكلموا على لي نومبر راسيونيل. نشوفوا بعض الحالات اللي هاد الخاصيه هذه ما كنطبقوهاش مباشره ملي كيكون شي علاقه ما بين المقامين. مثال ديال 3 sur 7 plus 1 sur 14. الملاحظه اللي عندنا هو ان كاينه علاقه ما بين المقام الاول والمقام الثاني. المقام الثاني من المضاعفات المقام الاول، في هذه الحاله كيكون المقام الموحد لو دينوميناتور كومان هو الكبير 14. دونك 7 غنضربوها فوا 2 pour avoir 14، دونك 3 fois 2 اللي هي 6. 14 fois 1 alors 1 fois 1، دونك غتولي عندي الريزولتا هي 7 sur 14 اللي هي 1 demi. اذا الملاحظه اللي كاينه هو ان كاين علاقه ما بين المقامين، بالتالي كناخذوا الكبير فيهم وكنوحدوا المقامات بطبيعه الحال وكنوصلوا ل 7 على 14. 7 على 14 ممكن نختزلوه هو 1 على 2. ناخذ مثال اخر اللي هو مثلا ناخذ
5 sur 12 moins 1 tiers. نفس الملاحظة ديال قبيلة، كاينة علاقة ما بين المقام الأول والمقام الثاني. 12 est un multiple de 3. فهاد لو كا قلنا كناخدو الكبير اللي هو 12. عندنا 12 fois 1 ça fait 12, donc 5 fois 1, et 3 fois 4 et 1 fois 4. Donc 5 moins 4 ça fait 1 sur 12. طبيعة الحال on garde le dénominateur commun. وفي الحالة ديال l'addition on additionne les deux numérateurs. وفي الحالة ديال la soustraction soustrait les deux numérateurs. إذا كنديرو 5 ناقص 4 اللي هي 1 وكنحتفظوا بنفس المقام. هذا الحالة الأولى، كاينة علاقة ما بين المقام الأول والمقام الثاني. الحالة الثانية في هذه العلاقة هو ملي كيكون عندهم ان ديفيزور كومان. ناخدو اكزومبل ديال 5 sur 12 plus 7 sur 18. في هذه الحالة بطبيعة الحال العلاقة اللي كاينة ما بيناتهم ماشي هو أن واحد فيهم مضاعف ديال الآخر، وإنما كاينة واحد العلاقة بيناتهم اللي هو قاسم مشترك، ان ديفيزور كومان. نسميو هذه الاكسبريسيون نسميوها ا باش نخدموها لتحت هنايا. الوغ بويسكو كاين علاقة بيناتهم، كاين بطبيعة الحال بزاف ديال الطرق باش نعرفوا المقام الموحد. ملي كنتكلموا على المقام الموحد هو المضاعف المشترك الأصغر. إذا كنمشيو للكبير اللي هو 18 وكنضربوه، كنمشيو لطابل ديالو 18 فوا 1 صافي 18 ماشي مضاعف ديال 12. 18 فوا 2 صافي 36 و 36 سي ان ملتيبل دو 12. إذا المقام الموحد هو 36. كاينة طريقة أخرى، الطريقة الثانية هو أننا كنفككو 12 و 18. 12 و 18 كاينين في لطابل دو 6. هادي 6 فوا 2 وهادي 6 فوا 3. بطبيعة الحال هذا واحد لاستيوس اللي به كنعرفو لو دينوميناتور كومان. 6 فوا 2 6 فوا 3. العدد اللي كيتعاود هنايا هو 6. الوغ ممكن انوليو واحد فيهم، يعني 6 الاولى. اذا المقام الموحد هو 6 في 2 3. 6 في 2 12 في 3 36. الوغ لو دينوميناتور كومان سي 36. 36. الوغ 12 كنضربوها فوا 3 دونك 5 فوا 3 اللي هي 15. 18 فوا 2 الوغ 7 فوا 2 اللي هي 14. إذا غنحتفظوا بالمقام اللي هو 36. 15 بلس 14 صافي 29، دونك 29 sur 36. هذا هو المقام الموحد. هذا اللي درناه هنايا هو لاسيوس اللي خدمنا به. غادي نديرو ان دوزيام اكزومبل. B égale 13 sur 25 moins 4 sur 15. طبيعة الحال هنايا عندنا deux dénominateurs différents. إذا في هذه الحالة ومع 25 c'est pas un multiple de 15. في هذه الحالة خصنا نقلبوا على un dénominateur commun. Alors نديرو ميم astuce ديال قبيلة. 25 هي 5 fois 5. 15 هي 5 fois 3. قلنا كنانوليو هذيك 5 اللي كيتعاود، غنانوليو واحد فيهم غتبقى 5 fois 5 fois 3 اللي هو لو دينوميناتور كومان. 5 fois 5 ça fait 25 fois 3 ça fait 75. Alors 75 est le dénominateur commun. Alors 25 fois 3, 13 fois 3 ça fait 39. 15 fois 5, alors 4 fois 5 il y a 20. Donc B égale 39 moins 20 ça fait 19. Donc 19 sur 75. هذه هي الخدمة اللي خصنا نخدمو عليها بالنسبة لاديسيون اي لا سوستراكسيون. هما دو لي كا اللي ممكن يكونوا عندنا. هذا بالنسبة لاديسيون لا سوستراكسيون. بطبيعة الحال غادي نديرو ان اكزرسيس d'application pour mieux comprendre ce qu'on a appris. Alors, exercice 1. دائما ملي نعطيكم دي زيكزارسيس حاولوا ما امكن توقفوا لا فيديو. هاد الفكره ديما غادي نبداو نقولوها، نوقفوا لا فيديو نخدموا لي زيكزامبل، عاد بقيتو تكملوا لا فيديو تشوفوا
نشوفوا كاملين هذوك لا كوريكسيون ديال هذوك لي زيكزامبل اللي غنخدموا. A égale à 3 sur 7 plus 1 quart. B égale moins 2 sur 11 plus 5 sur 3. C égale à moins 1 sur 4 plus 5 sur 12. D égale moins 7 sur 16 plus 4 sur 12. نبدلو هذا 4 نديرو 5. مزيان ونحاول ما امكن عندنا بلوس. اذا نديرو مثلا هذا موان ونديرو واحد الموان هنايا. مزيان. دونك pour le premier exemple عندنا هنايا 7 et 4 ما كاينش شي علاقه ما بين 7 et 4. alors le dénominateur commun sera 28. 7 في 4 اللي هي 28. دونك 7 نضربوها في 4. 3 fois 4 صافي 12. 4 fois 7 alors 1 fois 7. ومن بعد كنجمعوا les deux numérateurs. هنا 28 on garde le même dénominateur وهنا غيكون عندنا 19. pour le deuxième exemple عندي 11 et 3 ما كاين حتى شي علاقه ما بين 11 et 3. alors 11 fois 3 ça fait 33. إذا غيكون le dénominateur commun هو 33. 11 fois 3 donc moins 2 fois 3 ça fait moins 6. 3 fois 11 alors 5 fois 11 ça fait 55. إذا هنايا غتكون عندي هنايا 33 moins 6 plus 55 هي 49. donc 49 sur 33. مزيان. pour le troisième exemple 4 et 12 طبيعة الحال 12 est un multiple de 4. alors le dénominateur commun sera 12. alors 4 fois 3 donc moins 1 fois 3 ça fait moins 3. et 12 fois 1 alors moins 5. moins 3 moins 5 ça fait moins 8 sur 12. وهنايا on doit simplifier moins 8 sur 12 par 4. هنا غتكون عندي 3 وهنا moins 2 donc moins 2 tiers. بقى عندنا le dernier exemple 16 et 12. هنايا طبيعة الحال ماشي بحال هاد لو كا عندي 12 est un multiple de 4. هنايا 16 هي الكبيرة ولكن ماشي هي المضاعف ديال 12. alors غنخدمو بلاستيوس اللي تعلمنا قبيله. 16 هي 4 fois 4. 12 هي 4 fois 3. alors عندنا 4 كيتعاود ما بين العدد الاول والعدد الثاني دونك نحيدو وحده منهم تبقى 4 fois 4 fois 3. 4 fois 4 ça fait 16 fois 3 ça fait 48. donc le dénominateur commun sera 48. 16 fois 3 alors moins 7 fois 3 ça fait moins 21. 12 fois 4 alors moins 5 fois 4 اللي هي moins 20. alors moins 21 plus moins 20 ça fait moins 41. moins 41 sur 48. طبيعة الحال هذا راه عدد مختزل. alors هادو هما لي زيكزامبل اللي درنا بهم بطبيعة الحال التطبيق ديال القواعد اللي شفناهم قبل. شفنا لاديسيون لا سوستراكسيون. غنشوفوا دابا لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. بطبيعة الحال لي 4 اوبيراسيون اللي كنتعرضوا لهم حنا هما لاديسيون لا سوستراكسيون لا مولتيبليكاسيون لا ديفيزيون. بطبيعة الحال هما غير جوج ديال لي زوبيراسيون. كاينه لاديسيون اي لا سوستراكسيون بطبيعة الحال راه هي قاعده وحده معروفه. هذه شفتوها العام اللي فات في لا بروميير اني شفتو a moins b راه هي a plus moins b. دونك ملي كنتكلموا على لا سوستراكسيون راه بالضمن كنتكلموا على لاديسيون. ميم شوز ملي كنتكلموا على لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. غادي ندوزو بعجاله باش نشوفوا لا ديفيزيون اي لا مولتيبليكاسيون. هذه بطبيعه الحال غتكون اسهل ولكن مزيان نعرفوا واحد الاشاره مهمه. ملي نكونوا كنخدموا في لا مولتيبليكاسيون اول حاجه نفكروا فيها هي اننا نبسطوا هذاك لو نومبر اللي عندنا لو نومبر راسيونيل قبل ما نخدموا به. القاعده العامه اللي كنخدموا بها في لا مولتيبليكاسيون هي a sur b fois c sur d égale à a fois c sur b fois d. Numérateur fois numérateur et dénominateur fois dénominateur.
وبالنسبه بالنسبه لا ديفيزيون بطبيعه الحال ملي كنتكلموا على a sur b راه هي a fois moins 1 sur b. داكشي قلنا انه لا ديفيزيون هي نورمالمون سي اون سورت دو مولتيبليكاسيون. الوغ غنشوفوا دي زيكزامبل. نديرو g égale 3 sur 5 fois 1 sur 4. قلنا كنديرو numérateur fois numérateur, donc 3 fois 1, et dénominateur fois dénominateur, 5 fois 4 اللي هي 3 sur 20. h moins 3 sur 14 fois moins 2 sur moins 5. Donc je vais le numérateur fois numérateur, moins 3 fois moins 2, ça fait moins 6. Et dénominateur fois dénominateur, 14 fois plus 6 plutôt. Alors 14 fois moins 5, ça fait moins 70. هاد le moins vaut mieux أننا نطلعوها الفوق. Donc il y a 6 sur 70. On dirait un dernier exemple, on dirait la division. Par exemple, 3 sur 5 divisé par 11 sur 4. هنايا هي الفكره اللي قلنا هنايا. القسمه ديال العدد على عدد هي الضرب ديال العدد الاول في مقلوب العدد الثاني، وهي هادشي غنديرو هنايا 3 sur 5 fois l'inverse de 11 sur 4 اللي هي 4 sur 11. ومن بعد نخدموا بهذه القاعده اللي تعلمناها هنايا. 3 fois 4 ça fait 12 et 5 fois 11 ça fait 55. Je crois que c'est clair pour هاد لي زيكزامبل. نتمنى ان لا فيديو تكون واضحه، ونتمنى ان الامثله تكون كذلك واضحه بالنسبه لكم. ان شاء الله تعالى في الفيديو المقبل غادي نتعرضوا لي بويسونس، هو واحد الدرس اللي هو بازيك نخدموا عليه ان شاء الله تعالى. في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.